77 كانت أول مشاركة. كنت بقول فيها اليوم عيد للصحراء نشيط عمالة، عيد الجبل والشعب والحفلة. 2007 ذكرى 30 مشاركة، في ذكرى 40 للمهرجان نقول يحن الطير للوكر القديم، حنين إنسان متغرب بعيد، مفارق نجع وفقد الزميم ومصر بير، وارد للغديد ومرتع جود، ما يدل الغشيم ورتعة مهر لكلاك الحديد. تحن العين تحن الروح لبرور الوعر وشد والطير وسراب القطاع، حنين اليابسة البخت مطر تبدل رملها، الشايح ثرى حنين أيام لملاحم تمر ورحلة الدهر، في طي الخفا حنين عيون ذوبها الصهر وترجى اللطف من رب السماء، حنين الوذن لانغام الوتر، حنين قلوب لطياف الهوى وباتت حالمة بلحظة صفر الموطن عشق، ما يوم انفنى بساط الرمل وبيوت الشعر وبقصة نار في فج الخلاص. بساط الرمل وبيوت الشعر وبقصة نار في فج الخلاء، ومسوي الليل والغايب حضر وحس أصواتهم داير لغاء، وزمجر بحر من قلب عصر فايض شعر من صنف القوى، يوصف ريد عاشقها صبر الملقى بينهم شورى بطاء، ويوصف دمع مسكوب حدر فوق خدود منقوش لغطاء، ويوصف حال معدوم الظهر لولا وقفت أصحاب الإكفاء، وقفت عز من فارس ذكر وصهلة تخيل في عز الضحى، وقفت عز من فارس ذكر وصهلة تخيل في عز الضحى، ويا مبهاك ولقت شاحبة ودارت مجر وحس ركابها داير صدا، ورن عالها فوق الصخر رنت سيف في يوم الوغاء، ويا مبهاك يا فزعة الغر كان الوكر تهموه الاعداء، وضرب الطبل رداد الخبر في درجال قطاعة مداء، وما هو الطبل في زهو القمر يحف العرس مكحول الحجاء، وما هو كان لحظات الخطر يوكل قومها وتفزع سوا، ردادين سمحات الوبر أطوال أركابها متان الذراء، عقيلة كوت فولها هدر وصاي الهاج ما يعرف رغاء، عقيلة كوت فولها هدر وصاي الهاج ما يعرف رغاء، تقول شرعت بكوش اختمر عقب شبوب سكاها الوطاء، خلى فصيل شبهته بحر خلى البر مليان ارتواء، ونسمع صيد في نجعة زهر فيه شر وبل جراء، صاحب رأي بالحكمة اعتبر يمثل بينهم مجلس قضاء، لا من خالف لا من اغتر وما يلوش في ديه العصا، ولا الحاطة تقدر تفر دون جناح تتعلى الفضاء، يخافوا جناحهم كان انكسر يصبح شملهم ضايع اشلاء، وهو جناحهم بيهم عبر وعلى روسهم بين الاعداء، وهم اجواد سمحين القدر وهرابين من عيب القفاء، وركابين في روس القر ورواتين لبرور الفلاح، ولم النجع من فجر احضر انساقت بيه سمحات الاخطاء، انحك الرحل تا نص الشهر وهو يلوج في واسع خلاء، ابل السوق والسعي انتشر ولغوة يتقل داير زقاء، حلول المس ولموه انحصر لا مجهود لا كثرة عناء، وجت القاف لا خلطة تكر وحطت ثقلها بعد الشقاء، وهد الليل وحلاو السمر وقادت نارهم رد الضراء، وردت صوت مكحول الشفر الشيع فيه حسيت دواء، منينا هاف سالفها انحدر وباتت شاكية هي والرحاء، رفيقة حالها تكتم السر وعلي صار ما ترد النباء، لين الفجر بشعاع بهر وقش عليلها وطار النداء، وعلم صبحها شيع ظهر النايم وقضى صوت الصلاة، وهب النجع حيوان وبشر ودبت فيه نبضات الحياة،
دبت روح في ماضي اندثر بعد ان بات مرقوما طوى وبعد ان غاب في اخر سطر ونص السطر غابيه الثرى نفض غبرته واسمه اشتهر وعلى هامته وقدس جواه مشهد عاش في الخاطر صور منه الفايده وفيه الرجاء وفيه امثال ما دون الحر وفيه الذات واسرار البقاء كنا نقش على الوجه الحجر وريتش نقش من حوت محا وريت الجبح يهدي لك المر الا الدهر مراره عضيد تفوت عقود وملاحم تمر كنا نقش على الوجه الحجر وريتش نقش من حوت محا وريتش جبح يهدي لك المر الا الدهر مراره عضيد تفوت عقود وملاحم تمر يوم بيوم في الوقت الشديد ورغم الدهر ما يخفى القمر حتى يغيب يظهر لك جديد مرتع جود ما يدل الغشيم ورتعة مهر لك لك الحديد رغم الدهر ما يخلى المكان وما يرحلش من يعقل جملها اتعاود رحلتي ونفس المكان وصورة شيخ ورجالة جملها بيه النجع متهني اطمان افكارها هاديه لا ما شغلها وترجع خيمتي وسرج الحصان وجمع بالي السابق اولها علمعطانها حجده تردان وون حوارها ونقمر فحلها وترجع جدتي تخرف زمان وهي ثابته واكد عقلها من السلطان لقصايص الجان وخرافه واضحه مصرح غزلها ومره بصوتها تغني الحان وفي الموال تتفجر عللها تخلي الذاكرة ترسم ألوان تروي قصتي وتحكي مثلها تخلي الذاكرة ترسم ألوان تحكي قصتي وتروي مثلها ولاهي حلم في غمضة جفان عقي بنين الحكاية عدلها وبي أطاف في واسع أركان بين دروب متعلي رملها واقع حي من شاهد عيان القصة ثابتة وهو ما افتعلها قصة طفل معقود اللسان أبيات الشعر بحور الشعر ما عمره دخلها قصة طفل معقود اللسان بحور الشعر ما عمره دخلها وما هو الطفل ما يملك ضمان باش القافية يطرز فللها وما هو الطفل ما يملك ضمان باش القافية يطرز فللها ينظم قول مرتوب البيان ويزرع صابته ويجمع حللها يصور شكلها صورة جنان وعمره يدفع ويملك جملها باش يعيش في الطوق العنان عيشة صقر في قمة جبلها باش يعيش مطلوق العنان عيشة صقر في قمة جبلها فصيح يقول اللي ينظم اوزان ويركب سابق مكلف نعلها فصيح يقول لا نظم اوزان ويركب سابقة مكلف نعلها في البرزاز ما تعرف حران في البرزاز ما تعرف حران تقول شطير وجنحت سبلها كان شام ملطمها شيان وروق قيمها ولعدة بجلها لا علان يتفكر فلان ولا من صاب مكحلته سقلها وراح الوقت لا من قال كان ولا من صار لوهام وسهلها وفي لوهام ما عادت تبان مرتع ناقتي وسارح كفلها روّد وكرها والوقت حان ولم اشتاتها وحضر عقلها وفوق العاقلة قرة قران عبى قربتها ورّب قتلها الضرب الجارية رافع رهان وبين أوذانها الحبة رسلها ولولا الكيف ما بها استهان ولحظة موتها ما يحتملها وحتى كان ما كانش صيان هي يومها حاضر أجلها وقفت أجل من شر عذان يوم البرج غايات أوصلها وحتى كان ما كانش صيان هي يومها حاضر أجلها وقفت أجل من شر عذان يوم البرج غايات أوصلها مجاهد ثار بالرب استعان وارض جدودنا بدم غسلها ومش القصد تنجدد احزان غير احداث موضوعي شملها بين الطفل معقود اللسان وبين الجوع في وصف اختزلها
وبين نجوع في وصف اغتزالها في لوهام ما عادت تبان لولا الفكر لمرة عزلها حفظها كيف ما حافظ زمان كبير جدودنا ثبت رحلها وعاشت خالدة رغم الزمان بيات الشعر وبيوت نزلها ووصف قدها بشجرة الزان الحرة العذبة سمحت عضلها وليه شهور مهدود الكيان ويرجى رطل وصايا رسلها ومن مرسولها جاهل اعلان قال سجدت قصدت محلها منين البدر متكامل ازيان ضرب وعرس فرامت خجلها منين البدر متكامل ازيان ضرب وعرس فرامت خجلها وبنوقف شيعة طالب افتان ورابط عرسها بوابة قفلها كنا يلتغي بلوغة الجان ولطمة بحر وبيات ارتجلها احمي السوق والمدعك شيان لحد الفجر لواحد فصلها لولا اصحاب العقول الرزان فض المعركة وتمت شغلها ودام العرس بصوات الاحنان حليلي وخيتي جابوا جمالها وستر الله حصلها بضمان ووصلت دارها وهنت اهلها ووصلت دارها وهنت اهلها وهذا العرف من باقي غصان شجرة عادتي وصابت غللها وكانت ورفة وتولد اطنان تدل الشارقة وتبري عللها وكانت شجرتي منبع احسان وكانت شجرتي منبع احسان وكانت رمز في حكمة مثلها وكانت شجرتي منبع احسان وكانت رمز في حكمة مثلها وخلت كان من يحكي بكان كلمة غابرة لا من اقبلها كلمة كان متعمر اكوان عقود الدهر ما ترجع اولها ويبقى الطفل معقود اللسان شار الذهن وافكارها شغلها مرسم طيف من رحلة انسان ثبت خطو تابها سعيد لحد اليوم ما بها استهان وعاشت نبض في دم الوريد وطال البحث ونهد الكيان الوجهة ثابتة ذكرت فيد تهز البر ما يدل الغشيم ورتعة مهر لك لك الحديد وبدل خطوته وشد الرحيل رحلة عمر من باقي زمانة القي القافلة ولاك الدليل وبشت السرج في برتعة حصانة وبعض اطياف ضافت للقليل بقايا دهر من طيات كان بها طاف في مخطر طويل بين دروب متعلي اركانة وين تجوب تباعة السيل الطول الجود وتقطف غصانة وين الريم يصعفق هميل ياكل عرف ويشنب اوذانه يمنع شبح لا ناض الثقيل غير يخاف من ضرب الخيانه وبرا يقطع كان الرجيل وما يختص في خبره مكانه فارس رحلته له بخيل مروت برقها وخاف رمزانه خبير نجوم لهوت الليل هذه تختفي ثالث عشانه وهذه ترجع الراس السبيل وهذه ثابته دارت بيانه ولاه الثابته تعرف تعيل زي الصدق في لفظة لسانه ويا نجمات في ليل الطويل سافر عندك انطالق عنانه الخاطر بينكن سارح يميل وسط الرسم راسمكن وسط الرسم راسمكن بيانه وحبر القافيه معاكن يميل وانت تحظ من رحله ديانه وحبر القافيه معاكن يميل وانت تحظ من رحله ديانه ويا نجمات في ليل الطويل شوف انحال من كابة احزانه قلب الطفل ما قادر يشيل حمل الدهر يتحمل ارزانه ومر العمر وتوارث الجيل وواصل رحل تفاهة تفانه دار الشعر في الرحلة دليل ركب القافية وثبت اوزانه ثلث عقود ما وفت الكيل وما رددش للمحسن احسانه مولى الفضل سباق الجميل مسرح خطوته وعقدة لسانه وثبت غايته وحلم الجميل وعلى هامته لعلى مكانه وبكري كان لكبارة كفيل منين اصواتهم هزت كيانه ومن الكبار ما عاد القليل لولا فضل من قشع صدانه ورث جيل الازداد الطويل ورجع صوتنا وموقف غنانه ورث جيل من يركب الخيل وبعد يباسنا بل الفرانة وزين عرسنا بصوت الصهيل وقرب فرحنا وبعد شقانا
ورث جيل للمهر العتيل خاوي الجوف متمس البدانة ورث جيل قداع الشويل يوم فراها يعرف فتانة يوم فراها يعرف فتانة ويبقى رمز ما يعرف يميل وما ينزلش لمنازل الهانة وعمره تحس ببحور الخليل وستة في الأربعة تم معلانة عمره تحس ببحور الخليل وستة في الأربعة تم معلانة وهذا البيه ثبت الرحيل وهو وهذا البيه ثبت الرحيل وهو درجتي فول اخطانة وهذا هو سباك الجميل وهو النجم في عالي سمانة وهذا هو سباك الجميل وهذا هو من ثوبة كسانة وهذه ساحته وهذا الدليل هذا محفلة هذه ساحته وهذا الدليل صورة شاملة الكاملة الوانة وهذه ساحته وهذا الدليل هذه محفلة وجحفة فلانة ها هي ساحته وها الدليل منبر شعر في حضن رمانة ها هي ساحته وها الدليل ها هو بيتنا وها هي رحانة ها هي ساحته وها الدليل سهرة ليلنا تدفي شتانة ها هي ساحته وها الدليل وها هو موقع وها هو مكانة ها هي ساحته وها الدليل وها موقع وها هو مكانة مرابط بين واحات النخيل وبين رمالها طالق عنانة بلوحة تختفي تخلي بديل ولوحة تردنا نشبح ورانا ولوحة تحطنا رب قول سبيل ولوحة مترجمة سالف زمانة وحاضر عاش للماضي وكيل نفض غبرته وشرك كفانة وغنى الطير في شدوى عليل بصوت الفرح لمراسم العيد وفاض الحبر متقاطر يسيل وخلى القافية تخط جديد تعنون قصته بول رحيل وعام بعام تتواصل تزيد تخلي البر ما يدل الغشيم ورتعة مهر لكلاك الحديد يحن الطير للوكر القديم حنين إنسان متغرب بعيد مبارك نجا وفي قد الزميل ومصرف بير وارد للغديد ومرتع جود ما يدل الغشيم ورتعة مهر لكلاك الحديد